ينعاد عليكم جميعا. إن شاء الله صيامكم مقبول، وإن شاء الله هالسنة تكون سنة حلوة وأحلى من كل السنين اللي مضيت. تحية من كل قلبي لإذاعة صوت الفرح وكل القيمين على نجاح هيدي الإذاعة. يعطيكم ألف عافية، وطبعا تحية كتير كبيرة وبعيد أحلى جمهور العراق. محبتكم نطاشا. عيدكم مبارك وكل عام وانتم بألف خير. تحية مني إلى أبناء شعبنا العراق العظيم، وأهنيهم بمناسبة العيد، وإن شاء الله أيامكم كلها خير وبركة وسعادة. وتهنئة خاصة إلى كافة أفراد ومنتسبين إذاعة صوت الفرح الحبيب. أتمنى لكم الموفقية وعيدكم مبارك. أخوكم الفنان قاسم السلطان. كل عام وإذاعة الفرح بألف ألف خير. عيد فطر مبارك على جميع أبناء بلدنا الحبيب. نورة سلطائي، سفيرة الإعلام العربي في العراق. ثم العراقيين في كل مكان، وكل عام وأنتم بخير بمناسبة حلول عيد الفطر المبارك. ربي يتقبل طاعاتكم وقيامكم وصلاتكم وصيامكم. وتحية كبيرة إلى قناة الفرح، راديو الفرح، وإلى كل كوادر القناة. محبتي لكم، وإن شاء الله نلتقي على خير في بغداد في العراق إن شاء الله قريبا جدا. تحياتي ومحبتي إلى كل المشاهدين والمتابعين، كل عام وأنتم بألف خير بمناسبة عيد الفطر المبارك. أعاده الله عليكم بالخير واليمن والبركات يا رب. كل سنة وكل عام تحقق كل الأماني وعايشين بأحلى حياة وأحلى سعادة. ومن خلالكم أوجه أحلى تحية إلى إذاعة صوت الفرح وكادرها المميز، وأتمنى لهم المزيد من العطاء والتألق والإبداع. الإعلامي أمل علي من قناة الاتجاه حصرا واستديوهات قناة الاتجاه. السلام عليكم مشاهدين إذاعة صوت الفرح، والأخ المميز لؤي الماجدي الإعلام المميز. أتمنى لكم التوفيق وكل عام وأنتم بخير، ويا رب إن شاء الله أيامكم كلها أفراح ومسرات، وراح إن شاء الله دائما تشوفوني على صوت الفرح والإعلامي المميز. تحياتنا لؤي الماجدي الفنان رضا. كل عام وكادر إذاعة صوت الفرح بكل خير بمناسبة عيد الفطر المبارك. أتمنى لكم عيد فطر سعيد، وأتمنى لكم النجاح والتوفيق والازدهار، وأتمنى النجاح والموفقية إلى الزميل المتألق دائما والصديق العزيز لؤي الماجد. أتمنى له السعادة والنجاح والازدهار في حياته المهنية. زميلتك الحقوقية ندى الجبوري. تهنئة من القلب لجميع العراقيين وللعالم أجمع بمناسبة حلول عيد الفطر المبارك. أعاده الله علينا وعليكم باليمن والبركة. وتحية اعتزاز إلى إذاعة صوت الفرح كادرا ومستمعين، وأخص بالذكر التحية للأستاذ والصديق المبدع لؤي سعدون الماجدي، وأتمنى لكم كل الموفقية إن شاء الله. أخوكم الفنان صالح العيسى. بمناسبة حلول عيد الفطر المبارك، أتقدم بأجمل التهاني لشعبنا العراقي الأستاذ لؤي الماجدي وإذاعة صوت الفرح. عيد سعيد وعمر مديد، وتهاني وتبريكات لكل شعبنا العراق الطيب الأصيل، وكل متابعين محبين صوت الفرح، وكل كادرنا الجميل كادر راديو صوت الفرح. وتحية لكل من ساهم ويانا من نجومنا، أخوة أخوات كل مشاهير العراق الأصدقاء الأحبة اللي دائما يوقفون ويانا بمثل هكذا أمور جميلة لطيفة تبث من خلال راديو صوت الفرح. تحياتنا لكم، وعيد فطر مبارك وجميل على كل أهلنا الطيبين مرة ثانية، وأجمل تحية هذه مني